سلام البنات، بغيت نوريكم واحد اللعيبة زوينة عندي هنا. هي هذه الصراحة، هذا مورد الخدود وكيدار حتى للشفتان وكيدار الحنيكات. عرفتوا البنات؟ غزال، واحد الملمس ديالو واعر، كيعطي واحد la brillance في الحنيكات غزال، زوين زوين بزاف صراحة، وكيبقى مده طويلة. هانتو زوين، كيعطي واحد اللوين rose، هو راه كيخرج بيض هكا. هانتي غير ما تكثروش منه، فن زوين وعرفتي كيرطب زوين زوين صراحة. اللي بغات تشريه كيدير 40 درهم. نقول لكم الاثمنه باش بلا ما تبقاو تسولوا بشحال ولا هذا. كيدير 40 درهم. زوين، انا عجبني، وانتم عارفين الحاجة اللي كتعجبني انا كنبارطاجيها معكم، الحاجة اللي ما كتعجبنيش انا كنقول لكم راها ما زويناش. هذا زوين، غير ما تكثروش منه، احسن من هذاك البودر وداك الشيء. هادشي اللي كاين، تعطيوني ارائكم في التعليقات، وما تنساوش تخليو لي واحد like، متابعه. بالسلامة عليكم البنات.